وجود مرسيدس جي كلاس في المكان بيلفت الأنظار أكيد، لكن مع منظر الحادثة هنا الخيال هيشتغل. يا ترى كانت إيه دول خطة تكسير الأخين الوحش سايمون ده؟ وبيلي رواد تصليح العربيات على اليوتيوب من أمريكا، وحقيقي تحس إنهم عايشين في عالم تاني. في الفيديو ده هنتفرج على إعادة بناء المكعب الألماني مرسيدس جي كلاس جي 63 موديل 2022. لكن قبل ما نسيت اتأكد الأول إنك مشترك في القناة، ويلا نبدأ. هيستلموا العربية من جوه شاحنة نقل عربية مايلة لليمين شوية، هيرفعوا من الجنب ويسحبوها على عمود خشب يرفع مكان العجلة. هيجرب يشحن البطارية ويشغل المحرك، لكن مبرد الزيت المحرك المكسور بيسرب على الأرض. هيكملوا سحب بالسلسلة بعد ما طفى المحرك. صحيح العربية مخبوطة، لكن لسه فيها هيبة وكده. الجانب التاني اللي هو بيبدأ بيبطئ السحب